نشرة إنذارية: أمطار رعدية ورياح قوية بعدة مدن مغربية. فما هي المدن المعنية؟ نشرة جوية خاصة من المستوى البرتقالي من المديرية العامة للأرصاد الجوية، تخبر المغاربة وتحذرهم: زخات مطرية قوية محليا رعدية ورياح قوية مع تناثر الغبار مرتقبة غدا الجمعة بعدد من مناطق المملكة. زخات مطرية قوية من 40 إلى 70 ملم ستعرفها مدن تطوان، شفشاون والحسيمة يوم غد الجمعة. وأمطار قوية من 25 إلى 40 ملم ستهم كل من وسان، تونات، العرائش، تازة، طنجة، أصيلة، الفحص أنجرة، المضيق والفنيدق. ورياح قوية تتراوح سرعتها ما بين 70 و 95 ملم في الساعة يوم غد الجمعة من 4 مساء إلى 6 مساء بكل من العرائش، المضيق، الفنيدق، فحص أنجرة، وزان، طنجة أصيلة، الحاجب، مكناس، فاس، مولى يعقوب، تونات، سلع، الرباط، تمارة والصخيرة. والأمر نفسه ينطبق على مديونة، الدار البيضاء، بن سليمان، المحمدية، النواصر، خنيفرة، إفران، سبرو، الراشدية، وكذا القنيطرة، سيدي سليمان، سيدي قاسم، والخميسات.